يا الله سلام فازو، كي راكي؟ سوال عليك عمري. ديرونا partage. اهلا، خديت rendez-vous عند الطبيب. اهلا، ربي يبارك عليك زينة الفحله، ربي يحفظك عمري. اهلا، merci merci beaucoup. اهلا، واش راكم؟ حيما ليا يدي. مساء النور، اهلا اهلا وسهلا بكم. كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا غايه. خلاص كملنا هادو ومن بعد نزيدو نقطعو الله هكذا. لازم نموت عليك عمري. يا نموت عليك انت زوق يا فازوق في الغيبية يا انا ويا انا. Bonjour. انا خديت rendez-vous نهار الاثنين، درت فيهم ديوان يقول لك لازم les urgences، قلت لهم les urgences ما ودني. ان شاء الله مراكي منورة ربي يحفظك. ارواح ولا في دقيقة اختي. اختي ب les morceaux تاع اللحم، الله واش نقول لكم، تاع لي ياكلها يستبنى اليوم. تحبيها ثقيلة ولا خفيفة؟ شكون انا؟ شوربة نحبها ثقيلة شوية. Oui ثقيلة كيما حنا كاع نحبوها مثقلة، نحبو الشوربة مثقلة. ربي يحفظك عمري، ميرسي. Salut. Ça va, Rob? Ça va. واش خوك؟ Ça va. اقعد. Aucun problème. Ça va? هادو بوبالي سعادة. ها؟ خلاص العزرية. خليها راه وبالك تجيبوها، راه ما دار فيا حالة. بالسيف لا جبت rendez-vous عند ال GP. سمعت راكم ضحك ما يمكن. واش راكم تقولوا؟ قلت لك تشبه الراين كي نوض الصباح. شوف، انا ولادي كاع ما ياكلوش مع الصباح، والله ما ياكلوا. طيب فاطمه. شوفي شحال مبحر، قال لي هذه شوربه. هبل. هاي هبل. براك. عبال بالك حنبدلو يا اختي، نبطلو من القبايلي وندو تدي تلمساني، راح نبطلو عبال نبدلو. non، خليه la cuisine تاعي الحبيبة ليديا. هي خلاص. sorry. مساء النور، الله يبارك، ميرسي تعيشي طاطا. ديري لنا les crêpes، اخ les crêpes عبير، ديري les crêpes، والله غير نعاودهم لكم حنونتي. بصح دوكا خلاص راني درت الشوربة بوراك عمري ونزيد les crêpes بزاف. شنو عبير؟ هات ما اسمع، هات. لا لا، ماشي قبل ما نسمع ال conseil ومن بعد. جبت عبك حتى البارح باش شفت الزبدة زيدون، والله ما شفتها بلي جبت الزبدة sans sel. لا جبت rendez-vous حتى نهار. هيا ديروا لنا partage البنات، ما راكوش ما لحقتوش 3000 هو عليا. يا اما الجرامي بدك يطلع، خليه tranquille. طلع. لا ما نطلعوش برامي. 10. انا نطلع بفازو يا اختي، ما نطلعش برامي. 10. طلعش، انا نطلعوا بالمحتوى يا اختي، ما نجيب لا رامي ما نجيب وادن. لازم يطلعوا، لازم تتعلموا تطلعوا بالمحتوى بالطياب. مانيش قادرة ناكل عابر، مانيش قادرة كل خطره نطلعوا هكذا بواسمو. اختي نطلعوا بالطياب، انا ما نجيب لكم رامي ما نجيب لكم نانا. بارطاجيو لنا ال live تاع الطياب. ماشي منا منها اهلو كان منا الاولى تقتلي. عرامي عرامي ما تدخلوش، خليه يدور مع اصحابه شوية. اصحابه عنده القطط يلعب معاهم. صامت دار القط شغلو، والله دار القط شغلو. نقول لكم واش نديرو، ندير لكم كاطو شباب. شنو كاطو؟ layer cake. يو على layer cake يلزم ما قاعدة نهار. انا ماشي ندير بزاف صافي، ماشي بشيكولا، la vanille و praliné ولا بال citron. attends. ديري نحط، انا نموت على ال citron. ندير لك layer cake بال citron. نموت ال citron ناكل. جينواز بزاف de citron، الداخل ندير اسمو la crème pâtissière citron، هذيك la crème citron، ما هذيك من برا la crème fouettée هذيك بال citron، هذيك ديال فور. نديرو simple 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 وماشي بزاف la décoration. خلاص نديرو والله. قالت لكم عابر دير لكم كاطو، قالت لكم قعدوا عاقلين دير لكم كاطو. ماشي اليوم، ماشي اليوم، voilà باقي الغدوه ولا من الغدوه؟ ايه تكون الاولى. لا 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 غدوه تخرجوا باينة. غدوه تبرميل. زيد عطيني طبسي ابيض، زيدي عطيني طبسي بليط يا مولات الخانة، يا مولات الخانة، يا مولات الخانة. يا ميرسي عبير، c'est gentil عبير. حابين نشوف حماد مع رامي. دوك طوحوا انتي ورا عمي جيبوا لنا حمود ورواحوا. اختي اختي الحالة بدات تتبدل يا اختي، نروح نجيب حمود انا ورامي. اختي يا اختي شحال واعرة. oui باش ما نروحش وحدي. هايلة، خصنا حمود على بالك، لازمني تبقى حمراء حمراء وصفراء وكحله اختي. ادل عليا اختي، راح نبدلوا القمجه يا اختي. دوك نشوفوا يا اختي القبايلي ولا التلمساني. انا كنت نقول له ما تجيش، قعد في اسبانيا. انا قلت له ما تجيش. c'est mon cousin. ما قلت له ما تجيش، قعد في اسبانيا يا خو. قلت له ما ديرليش النش براس ما خليته يجي. قلت له قعد في اسبانيا يا وليدي، ما ديرليش النش. لعب صراحتي يا اختي بين دوكا بين التلمساني والقبايلي، غنشوفوا شكون يغلب. رامي جي معايا. رامي روح معايا. وين؟ رامي رامي تروح مع عبير يا اختي. رامي يو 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 يو، رامي تروح مع عبير. عبير شوفي، جيبي هذيك، جيبي هذيك الكارت من هيك، من هيك. هذاك هو الصندوق هذاك، رمية تعيشي باش نديرو كلش. وما سنة نقعد نستنى فيكم انا عاد حمود على من بعد كي نجيو نتعشاو ونفطرو كاع، يديك ساهله. ماشي دوكا. اختي نروحو نشرو حمود. يا اختي جاتها على الحمود. اختي جاتها على الحمود من الاخر direct، قالت له direct راهم يروح معايا. الله يبارك عندك روح باهيه، ربي يحفظك حنونتي. شوية sérieux ما تزعقوش. يا والله jalousie. توصلوا تاع الطابله. imagine حتى عند الديور عندي سمانه ملي شريهم، هزيت سمانه تروح تلقاهم تندمو. شنو هما؟ ديور. non ما تحكيهمش. لا. كي القبيلي كي التلمساني كعبه وحده يا اختي، on sait jamais يا اختي. رجالو ما حل لهم ربي ربعه. تقولي له تلمسانيه قبيليه يقول لك نديهم في زوج، المراة لازم تخير. حاطيننا toujours في موقع تخيار. دبري على قمشتك حنونتي انتي والتيك توك تاعك. ما نحبوش، مازال ما ارتاحش قلبي ليه. ما حبش يرتاح قلبي للتيك توك، الله غالب. ما تخافوش دوك ندير لها تيك توك. وقالت لكم ما تخافوش دوك ندير لها تيك توك. انا بديت ندير تيك توك دوك ندير لها. براس ما غير بدا القلب التلمساني يخبط. من مقبل يا تخطاتي رامي كلا رامي على قداش ينوض رامي. روح البارح ورحمة بابا تحت القبر غير راحوا شراو les bonbons، راحوا شراو الحلوة وشراو les glaces، اقسم بالله غير 10 تاع الليل رحتو شريتو يا اخي. اختي هما الصباح يا على قداش ينوض رامي واش يحب ياكل رامي. ما فهمتش انا اختي والله، غير نجبد امير تحكمها la crampe. نجي direct لازم اختي. حنا صحاب انا اسمع، حنا و les puces تاعنا نموتو عندنا يا اختي. حنا تدخلي في وسطنا ندبدبوك، حنا نموتو عندنا، فهموها يا. والعرق التلمساني بدا يخدم يانا ويانا. قلت لهم ما تخلطوش في تلمسان. قلت لكم تلمسان فازو حره. هاي جبت لكم السلعة. اخ عليك واش راح يصرى فيك. ما كلش راني لي بحرم غير يا عبير، غير direction بريطانيا العظمى. يانا ويانا مازالك صغيرة عمري وتجي عليك. انا قلت لك لا تكوني صغيرة toujours بالك يجيك هذاك le coup de foudre. قلت لك ال coup de foudre ما حبيتيش تامنيني. قلت لك راح يصرالك coup de foudre. اختي يا اختي قلت لك راح يصرالك ال coup de foudre. كيما صرا لينا صرالك ليك. اخ يا البنات ديك الشربه يا ربي. راح نطيب الشربه برك خا ال coup de foudre خدم قسما بالله. رامي قالت لك لا تشري معاها، قالت حبه حمود. رامي عمرها ما تشهات الحمود يا اختي وقاسه عومه خلا ما جاب حمود، جاب ودني. ما خلا ما جابعو، ما خلا ما جابعو. حنا لا الحمود غير دور حوجي يا ناس، استغفر الله واتوب. ولدي قلت لكم العرق التلمساني واعر. قلت لكم ما تخلطوش في التلمسانيين، حنا العرق التلمساني واعر يا قلبي. يا ولدي على العرق التلمساني. اروح لي الزوم. هيا بابا هيا. اما يما يا وخطف احنا نموتو على les 3 et deux 5 خو. رامي. روحوا تشرو الحموت وجيبوه بارد. سنة يفطن. انا سمعينا وليدي، انا وليدي ماشي من صحاب زعما تقول له نوضي نوض. تلمساني دمو حامي حنونتي. ديار حبيبتي merci pour les. وقسما بالله نوض لك sérieux. انا وليدي كي ينوض مع الصباح باك انتيا كيما تاع دوكاتيك الو نوض الو رحتي ما كاش كاع. انا عند وليدي، انا وليدي ينوض وقت ما حب، ومع الصباح ما ياكلش. انتي مع الصباح تاكلي تنفحلو تشهى بيتزا تاع ماما parce que تقعد تشهي. انا وليدي مع الصباح ما ياكلش، فهمتي؟ ما تطلعيليش في راسي. ها اختي والله غير طابت الشربه حنوتي، انا غلقني عليها. خديك الشربه يا خش حلوة واعرة، الشربه بالقارص. هاي جات تخلط يا جد امكم، جات تخلط. شهيتيني في حق بيت ربي غير كاين العسل. وشوفي الشلاضه تاع الفلفل اختي، راجلي اختي الصباح تخليه بخبزه، قال لك المسيو دخلك بخبزه اليوم، قال لك affaire تختيخه لازم تختخلو اليوم. ها اختي واليوم ورا الصمه. عباكم الراجل كيحب يبيجوني كيلعبها ما ياكلش الفلفل. عباكم الرجال ستوتين كي تعرفيه ما يحبش ياكل لك الفلفل، ما يحبش حاشاكم وحاشا قدركم ان شاء الله، ما يحبش يتقرعوا. alors عارفي كاش ما رايحين افيي. كي تعرفي الراجل يجي حرقي له المصران تاعو بالفلفل، الراجل البصل والفلفل، الحاجة اللي تحبي تقهري بها الراجل وتواسي تضربيه. شوفي هو يعفسها لك، شوفوا الفلفل البصل يقدر يعفسها لك الراجل بالبصل، البصل قسما بالله غير يعفسها لك. دوك نقول لك علاش، يروح ياكل chewing-gum، ياكل ودني، يعفسها لك وياكل chewing-gum يسلك فمو. هم على فمهم danger، ماشي كيما حنا نسا، حنا ضربي البصل وخرجي normal. الحاجة اللي تقتلي بها الراجل يا حنونتي وقولي فازو قالت وراس موكوني بعد انا كان زفيطي، اضربيه بالفلفل. الفلفل انا كي ما ياكلوش روحوا سقسوا انستغرام، ها صحاب الانستغرام على بالهم الحكاية، حكيتها لهم بال détail. هنا نعطيكم غير شوية les détails. اضربيه بالفلفل يقعد غير حاشاكم يتقرع فيه. وين يكون يجي يقول لك، يقول je t'aime يتقرع. سمحونا بصح كثري له الفلفل وخليه يخرج bien dosé المعدة تاعو. انا نهار اللي مرقلو ما يحبش ياكل الفلفل، عابر احلفي ما نديرها له، احلفي كي نقعد نقول علاش ماكش تاكل في الفلفل، كي نقعد نقول في الطابله، كي نقعد نقول له علاش يا اخي، نضل نقول له علاش ماكش تاكل في الفلفل. ما فهمتش وعلاش قسم باش يقعد كي ما يحبش الستوت، كي ما يحبش يقعد يتقرع سك فيها اللوش حنون. نقول له مرسم ما غير تاكلو دوك، اقسم بالله ما نزيد عليكم كلمة. واليوم الجمعة والمصحف الشريف غير تضربيه بالفلفل يقعد غير يتقرع فيه حاشاك. وين يكون اختي غير تعرفيه، لا قاعد في الدار ولا مجايينك الضياف ولا رايح عند صحابو، لا تعرفي عند صحابو évitez ما ديريش تبهدايل. بصح لا عرفتي هكذا شوية زفيطي مصحف الزفيطي اهلك جدي يمه بالفلفل، وخليه كل يوم فلفل، صباح وعشية فلفل باش عبك يقضى وريحته هاكي تعرفي. اخ على ودني. خصنا ندير شوية مزعبلات في الشلاضه. او حنا نسا ما ناكلوش البصل، انا نموت على البصل اختي، مليح للقلب مليح لكلش. انتي ما تاكليش البصل، حنا نسا نموتو على البصل عمري. انا مرا نموت على البصل حنونتي، ما نعيش بلا بصل. دوك شوية هكذا كي نديرو البريك روحو جيبو لنا، كي نكمل البريك الاخرى روحو جيبو لنا الوسوه يا اخي عبال. يا دلالي والله ما نخليها لك في قلبك، اقسم بالله ما نخليها لك في قلبك، اقسم بالله غير تروحي تجيبي الحمود، ماني مخليت لك الحمود اليوم في قلبك، غير تروحي مع رامي وتقول له قصة، والله غير العظيم غير نقول لهم اشهد يا تاريخ قصة الحمود يا اختي، اشهد يا تاريخ قصة الحمود يا اختي. ايه يا دلالي. ولو سمو عبير حمود بوعلام. وعلاش انت كي حبيتي تروحي تضربي قبيل تضربيه بشاروخان، تضربيه بتلمساني، هلكتي له قلبه وانت يا شاروخان شاروخان ودني ضربيهم باب تزيري. الله الله تلمساني حر ندقدق كاع. اليوم دكم ما ديكمش با تحلاليش، اليوم problème قد المخ. برعاية رام. بالك زعما ال billet وتجي زعما لا عرفتوا عابر شرات billet، عرفوا بلي خدمت l'affaire، عرفوا لا شرات عابر ال billet، عرفوا بلي استسلمت. ضربتها بالوعي اختي. هاي شلاضه تاع الفلفل اختي، دوكا كي تبرد تشخشخ وكل. شحال الساعة عندكم يا اختي؟ الساعة عندنا على 3. دوك تجيو البيتزا، جيبوا البيتزا وجاي راه تيمو. ايه فكرتيني في المعلم، فكرتيني في التلمساني ال deuxième. يا خا عليا فكرتوني في التلمساني ال deuxième. هاو جاي تلمساني ال deuxième، هاو جاي اختي. نغلق على الشربه تاعي. شوفوا نوجدوه هكذا شوية مع الاخر، قارص حشيش البصل هو البنه عمري bien sûr، ما تضيقلكش عابر. معليش المكتوب قال هكذا، المكتوب قال هكذا اختي. هاوليك اختي، ها اخ على فازو danger، احلى شاف فازو، ربي يحفظك عمري زينة. ميرسي حنونتي. بارطاجيو البنات سكاره في العديان، انا وراسي يماكم بارطاجيو. اليوم نعقدوا القيران اجمل. ماكله كامل بالبصل ولا الثوم، يعني نهضر لك على البصل اللي يتغزغز في الشلاضه وكاع، ما دخلش الماكلة كاع بالبصل والثوم. يعني نهضر لك على البصل اللي تاكلي هاك وما تخافيش حنونتي. راني نهضر لك على البصل اللي تغزغزيه. شكون ما قالكش الماكلة يا اختي؟ الناس العاصمة يزيدوا فيها حنونتي، يطيبوا لك غير بالدرسه يا اخي شوية، وناس العاصمة يلغوا البصل من الطياب. ناس العاصمة راح يلغوا لك البصل من الطياب، يقولوا لكم بعد التبيسي تمسخير تمسخير لو كان جا بنادم. ناس الوسط من داك يعيو يديروا لك مرض القلب. طاطا فازو نحبك، انا عمري 19 سنة نحب نتفرج ال live تاعك. يا عمري خنفوستي الزينة كان amour les délices de فازو. يا عمري ناس تلمسان حضارة bien sûr حنونتي، ها oui حضارات عمري، خاطر ناس الغرب بابا من الكبار ومن اللي جيو. تحيا ناس الغرب ناس وهران. انا قلت لها حبيت تقلشي، او قلت لها تحبي تتقلشي خديه تلمساني ولا خديه وهراني. اختي بعدا قصحي لي على وهران. انا بنتي قلت لها activer وهراني direct من الاخر. انا ما تجيبيليش وهراني غير ما كان لا تهضري على الزواج غير شواله. انا برا الصمه لونا، وكان ما تجيبليش واحد يقول لي شواله طاطا غير نهبل. شواله فازو اخ ربي في باطل. انا بنتي لازم تجيب لي واحد يقول لي شواله فازو، شواله شواله فازو. اختي نزيدو نطيبو البيتزا للطفل الصغير. اختي الطفل الصغير لازم نعطو حق تيمو تانيك، ندير له وحده ولا زوج، نزيد ندير له شوية chicken nuggets، اي ندير له في ال air fryer. دوك يروح يجيبو باباه مسكين، مسكين تيمو هاي المسكين حنوني. بغينا نمسح رقبتي. ايه حنونتي صح ولا غير جا فيها الحشيش يا عمري، ربي يخليكم ليا ان شاء الله. اختي وين طلع لي هذا؟ انا كل راس باباه طلع ليا direct. اختي نوكلو اليوم بالسيف الحوتات هادو، لا ماكلاهمش هو ناكلهم عابر. اختي والله غير نوكلهم له بالسيف les poissons، او ناقص بزاف كوليسترول. دوك نقول له جيب له، ما فهمتش ما كان عندي بزاف ما كلاش Actimel، نجيب له دوك نقول له يجيب له شوية Actimel. نحط الماكلة تاع وليدي تاع اخت خول. راني ميته بالفرحه، جبت rendez-vous عند الطبيب، حاب ندير ريج. دوك تشوفوا البريكه راحت عليكم قسما. شوفوا حق الله غير اللي تزعف غير تخبط راسها. انني قلتها لكم دوكا اللي تحب تزعف غير تفريطي. مسيا الخطيب ما يشوفش ال live، تهنينا له اختي. نزيد ندير لها problème انا اليوم، نزيد نوصل في جدها اختي. مزية ما يشوفوش les lives هما لا تشيتشي. اختي بدلت رايها، بدلت رايها ماشي بالسيف، كله بالاتفاق الا الزواج بالاتفاق. اختي ما كاش اختي عجبها التلمساني، ما عندنا ما نديرو. يا زينة المساني يا ماما. بعدا وليد فازو يا اختي، على انت خير من فات البابي الزينة، الزينة ولا همه ولا. ارواحوا نطردقوا البريك كيف كيف، ارواحوا براس ما غير نطردقوا البريك كيف كيف. دني دني دني، جري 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 يا خو، جيبي لهم الطابله هنا، جيبي لهم الطابله هنا. براس ما غير نطيبوا البريك، براس ما غير نطيبوا البريك كيف كيف. يا ولد القرعة الاولى راحت خلاص، ها القرعة الاولى راحت خلاص، ها براس ما نزيدو نفتحو الزوجة، ها براس ما، براس ما نزيدو، قال لك الزيت غلا، براس ما نزيدو كلش يطيب بالزيت يا خونا يعني، وناكلو الخبز والماء وما نقولوش ما عندناش. حنا الشعب متيقن، نضرب بالخبز والماء وبراس ما وما نقول ما عنديش. ها اختي، ها والزيت اختي، ها ماما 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 ماما. ايه بصح وانا نقول لك من البارح اليوم زدتي زينتي، انا من البارح اليوم شفتك زدتي زينتي، وجهك زاد بياض يا اختي، والله ماني فاهمه. انا ورا الصمه ما فهمت مين زاد لك هاد الزين، ولات عضرت العضره تعابير من البارح. انا ورا يماكم قولوا لافي ماشي وجهها زاد شرق اختي، انا حسيتها زاد زيانت يا سبحان الله. سنعم الله في خيتوزه يا اختي، حسيتك جاك واحد الجمال كثر اختي. واش بك الجمال تلمساني يا اختي، ما كاش كيفاش تلمسان، تحرك تحرك تحرك. واش بك انت دايرت لي الشرق الشرق الشرق، قلبيها شوية غرب. انت امك، انت يا صق امك، انت اللي جاية صق امك، انت اللي جاية تحلية لي في الليل. قلت لي شوية ça change اختي. شحال حطه انا كي كنت صغير، حنا كنا صغار كاع نحبوا هاد الطوايل de cinq. تقعدي اخير. انا ولاد عمي شبوا للزمر، انا ولاد عمي عمرنا ما عشنا. ما تبدليش رايك كاع يديك في الزواج على جالهم واحد ما يسقي. ما عندناش كاع ولاد عمي papiches عزيهم في راسهم. بصح لو كان جيت راسك واحد كيما رامي ها نغامر وراس ما غير نعمل محاولة. ما ياكلش الشربه مسكين والله دوك. بصح حنا تعودت يا اختي والله باللحم، الله الله درتها ما ياكلش وليدي. بصح يقولوا لي مع الوقت راح يولي ياكل ان شاء الله. والله ما ياكلها يا اختي، والله ما كاش. كيفي ميزك فازومك. غدوه نديرو les crevettes، غدوه نديرو partie تاع الحوت يا اخي خلاص غدوه. وبصح على خرجنا دوكا حنا ناكلو ولا تعشينا، حنا ناكلو عشية عند تركي ولا زاد. الثلاثة لازم ناكلو على الربعه، دوك الربعه نكونو كملنا باش يجينا وقت العشاء. انا ما نكثرش باش ناكل. هذا درتهم لكم ليكم. يا عمري تيمور، تيموش. اختي ضرب القلب قسما بالله غير زيانت. وضل تقولي لي هو لي هو رامي، وانا نقولها لي en vacances avec ses copains. ويا كل يوم لي هو رامي لي هو رامي، كرهت لي اسمي على بالك. انا على بيها حاوستو، حنا ما نكذبوش. ما فانيزيتي انا على les voyages، ما مركتوليش انا رامي ما يدورش في الدار. كي جات جاية عابر حاوستو يا اختي نتفادى الفتنة، اقسم بالله ما نحب الفتنة. خفت على الطفلة، خفت على الطفلة مازال عرسها 6 شهور. والله غير خفت على الطفلة قبيت ربي ما حبيتش. ديري لنا السحري بالك، الله الله بالك يتزعزع قلبه. ديري لنا السحري بدا شوف، ديري له القارص وكاع. قالت لي وشنو هو السحري؟ قالت لي وشنو هو السحري؟ ديري له شوية بارد سخون بالك يشرب هذاك الماء. ما على بالي دوكا الحمود ما عندكش الوقت كاع تاكتيفيه الحمود، والله ما تقدري تضربيه بالواعر به. الحمود toute option اختي، تضربيه بالواعر هنايا فهي بارد وسخون. دوكا ضربي له هذيك الماء بالقارص وديري له اي رمات القرعة يا اختي، اي رماتها يا صاحبي. وما فوق لها ديري. ما حبش تبين، ما حبش تبين، حبيت قدامكم تبين. قلت لها ديري الماء بالقارص وكاع ديري لنا البوتوكس، الله ما حبت ديرو. يا لطيف يا الله اختي تخبى كي جبت له ال sujet هرب. الله اكبر، ورا الصمه غير هرب قسما بالله غير هرب. رامي دار روحو راح يجيب القط. تيم ولا تيمو؟ لا، واسمو تيم حسن وليدي، انا سميتو على l'acteur. اختي نموت على تيم حسن، سميتو عليه والله. خل نكذب، دوك عاود يجي يخلط فيا يقول لي لما سميتي الولد، نقول له سميتو على تيم حسن. نكذب؟ والله ما نعرف نكذب parce que c'est la vérité. سميت وليدي على تيم حسن، نكذبو؟ اختي يعرفني من بكري. عريط بصيغاس هلكت لها راسها بريطبها هذاك. شوفي، هذيك النهار جابت هادوما، اسمها ما عرفتش ترجعهم ولا كيفاه، هادوما تاع cheese. C'est pas gentil، على بالكم، والله غير c'est pas gentil كاع. هاكي شابه فاز اختي، غير خطاها بالعقل عليا حتى نروح نشوف طبيب يبدا يبرا صدري حنونتي، وبعد نهضروا على الزين. خليني على الزين يا اختي، عنده ناسو. والله ماني حابة نكون شابه، خليني tranquille يا مريضه. هي مخطوبه، قلنا العرس تاعها في اوت، وانا نقولوا نبدلو، جاي تقول خطبي البخور. ما ناش نحوسو على عريس حنونتي، غير قاعدي قاري. لولو خدامه اختي، الحمد لله، بارك الله فيك يا اختي وربي يحفظك ان شاء الله. هاد الزين لا، ربي يحفظك ان شاء الله. دوك ديري لما ما هو احنا ماشي صحاب، احنا اللي نعرفوهم كاع لا تشيتشي، ما نعرفوش مشاكل. الطفلة ما عجبهاش تحب تبدل رايها تبدل، ماشي بالسيف. قول له كل شيء بالاتفاق. رامي رامي. لا ما التليفون يبي يصوني. عيط باني انا نشتي باغي تضل تلعبها رجله وانا واعرة وكاع، دوك نشوفوا الوعاره، دوك نشوفوا الوعاره يا اختي. لولو يو راكي طوب، الله يبارك. هاي غير تخبي في وجهك يا اختي فازو العسي. خلينا دوكا نكملوا السنه، نديروا البريكه الاولى. تاكلي البريكه الاولى ولا تصبري؟ لا لا، ما تاكليش البريكه الاولى parce que ما تحبيهاش سنين نوجدو matériel. دوك يقابلني عو رايح يجي تيمو. toujours ديرو هكا. هيا نديرو البريكه الاولى باش نطردقوها كيف كيف. ادخل. واش راك؟ ça va؟ جيت انا راح قال لك كاين combat اليوم، راح نقول لك ال combat اللي كاين، والله غير نقوله لهم en direct. ال combat اليوم كاين contre Kabylie et تلمسان، تلمسان وقبايل. شكون يربح اليوم الماتش؟ كيفاش؟ قلنا كاين ماتش كاين بين تلمسان وتيزي وزو، شكون يربح في ميزان؟ قاتلك الدنيا معطلة. يقولنا شكون يربح مع الاول وروح. باينة تلمسان، باينة تلمسان. قال لك اليوم دوك نشوفوا براس الصماء. اسمع، راك جبت ايه؟ ما كان له ما يروحوش يا خونا ميما، ما كاش. جيب لنا الحمود الشربه والبريك، جيب لنا الحمود يا اخي. حمراء صفراء، حمراء صفراء كحلة. بارك لي، جبت rendez-vous عند GP على 6 شهور مالات واللي عروستك. عروستي يا اختي ندير لها عرس في الشيراط، ندير لها هنايا في الدوش يسترح نونتي. ندير لها عرس هكا، ندير لها عرس VIP. انا العرس تاعي ما تكسرش راسها كاع، تجي تتصدر direct. ايه اختي يا اختي عروستي كيفاش تكون؟ راني نهضر en général دوكا. كي تجي ما ديريش قولي يا اختي دخلتي في قلبي حنونتي، جاية تحوسي خلاص. كاين مرا تقعد تقول لك الحمد لله كي تشرب يا اختي، ولا كي تجي تاكل المراة يقول لك صوت المراة عورة. صح هو في ال live معليش، بصح حنونتي حنا كي تربينا ما تربيناش à table. الحاج ابراهيم ما ربيناش نقعدو نقولوا بسم الله à table بالزور. الناس عيب ولا تقولي علاش كي تكوني واسمو تصلي تقعدي تقولي الله اكبر كما يقولوا الرجال. ما تعرفيش معلومة، وانتو اللي جبتوا انتو اللي درتوا لها j'aime، بهدلتوا غير رواحكم. parce que المراة كي تشرب كي تبدا تاكل ما تقدرش تقول بسم الله، لازمها جهره، ماشي سرا ماشي جهرا. وكي تقول الحمد لله ما تقعدش تقول الحمد لله، عيب عيب. انا نقصر معاكم ونضحك معاكم، بصح انا بزاف ديالي انا عروستي تحير معايا، انا عروستي نطروشها. انا بزاف هكذا اختي، انا بزاف نلعبها معاكم، نضحك ونلعب، بصح ما نراطي والو اختي. بابا انا مرت وليدي تكذب ما نحملش. انا كل شفتوني شحال نقية، شوفوا كيفاش خدمتي. انا التمهبيل كاع ما نحبوش. جاية تقولي لي شربتي ما قلتيش ما الحمد لله. لا لا، دوك ندير لك الميكرو ونقول لك الحمد لله. عيب يا اختي، تعلموا les étiquettes. اختي هادي في خاطرك برك. الحمد لله. نروحو نديرو دوكا. هلا بخلاص انتي تاني كان يقصر live، خليه يمشي live normal. يا وطريق اللي يسوي يا دلالي. حنا كي تكوني تتعاملي مع les gens mieux، حنا لونا ولد تيمو live وسكتي. اختي شوفوا ما نكذبش عليكم، انا براس الصمام، انا براس الصمام. اختي شفتوني شحال شاطرة. اختي درت الشربه ودرت البريك يا اختي، ودرت السلطة تاع الفلفل. شفتوني شحال شاطرة يا اختي، كل حاجة نديرها. فازو راني نجرب في الكتف خروف يا عمري بصحتكم. براس الصمام غدوه نديرو الكنافه، براس الصمام غدوه نوكلها الكنافه يا جدكم. هايكم خربتو la famille، la famille ما تداو زعما نتوما كابيلي تقعدوا تشوفوا في ال live وتعيشوا الحالة وكاع. حنا خاوه خاوه، ما تداوش زعما ديروا في politique وكاع. حنا ما فيها والو، انني نهضر هي خاطيها، بصح انني نهضر وما دخلكمش فيا. كنت تعرفوا فازو انا دوك ولاد عمي قلت لكم كاع مزعوقين، واحد ما شباب يا اختي ما قدرتش نراقي كاع، واحد ولاد عمي كاع مزعوقين كارثة. انا عامله هكذا، انا غير ما تواسوش عابين لا تشيتشي خو ما كتاوتي تشي خدام ندخل فيكم اللي تغلطوا فيها راحت عليكم. براس ما كاين عسمه ودنين والله ما ان شاء الله حنونتي، ان شاء الله فازوا. ادعي لي بدري يا ربي، ان شاء الله ربي يرزقك ان شاء الله. دوك يقولوا لك روحي تصلي ودعي لروحك، علاش كي تقولي لها؟ ان شاء الله ادعوا لها البنات، ان شاء الله ربي يرزقها بالدريه الصالحة ان شاء الله. ان شاء الله ربي يعطي لك طفله هكذا كيما عابر ساجيه. الله الله، بصح كي تقلقتوا لك بابا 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 عابر كي تقلق ما تعرفش كاع تكريدي. برا بابا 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 اروحي تعلمي دوك. شوف شوف تعلمي القبايل الله الله كيفاش ديري له. وكان جات لوليدي ما نقول لك ديري الهريسه، بصح القبايلي تاعك على بالي يحب، على بالي القبايلي تاعك يحب الهريسه، ديري له هاك. اختي انا ما نحبش نخدم بزاف بهادي. هاكدي ديري له بوتيتو، بوتيتو هذيك، ومن بعد شوفي باش تجي البطاطا حلوة روي له فوق هكذا شوية، روي له شوية شوية فرماج باش تجي لي bonne. تعلمي المحابس موا خديتها لهم عمتي عم بالك صح، زعما يقولوا لك البريك العنابي ما كاش كيما البريك تاع فازو، راس الصمه ما كاين كيما البريك تاع فازو. اليوم نطرطقوها كيف كيف. الحبة الاولى تطرطق. انا اللي يحب ي compliquer لي la vie نحيه من حياتي، ما نلقى بكابيلي بالك طلعوا لي في راسي. ان شاء الله يا ربي يرزقها، ادعوا لها ان شاء الله الزين، ادعوا لها ان شاء الله. روحي يا اختي وبالك ان شاء الله يا اختي يبعث لك ان شاء الله الدريه الصالحة. مادام كي دوري في ال live تاع فازو غير ما تخافيش، براس الصمه غير راكي عرفتي تعيشي. طحتي في اكبر وحدانية في ال social media، ما عندها الستاته، ما عندها ال politique، ما تدعي ما تنوي الشر للناس. حق هذا ان شاء الله تخرج فيا وما يفرحني بولادي، خاطيني كاع المشاكل. اني برك دوكا manigancée اختي، بنت اختي كامانه عندي. انا نسي بقى يا عمري دارت الجاس تاع قطع. فاش شتي لي الفرماج، فاش شتي لي الفرماج عابر واش عجبني كاع واش كاين تاع هذه الخضر. انا قلت نروح نكوانشي فيه الفرماج. هو ماشي لي بادو اخر بنتي اختي ما فاشكيري انا ما نمتي مريضه. القبايل يحبوا البوراك، القبايل يحبوا البوراك على بالي، بصح كاين بوراك من بوراك حنونتي. روحي قولي بوراك كيما هذا، البوراك كيما تاعنا والله ما عنده اسم. نبنو له قصة اختي. شوفي التفرميج يا اختي، التفرميج. انا معاهم toujours يبحروا لي. لا اخ انا جاب لي ربي درتها قد الدنيا. دوزيتها هيا فتحي وحده تجري وجديها لي برك مع الاول عابر. بريك صدقي دوكا في البطاطا ما ضرني شوية الدهريسه من فوق. تهبلي سكر اختيتو ربي يحفظك عمري. اختي اختي برا الصماغ ندير لكم في القلب، ماني دايرة فيها برا الصماغ نطرطقها لكم في القلب. حد ما خير من حد. يلا خلي هادي مع الاخر نطرطقوها في القلب. بس نديرو ال chargeur راه يشارجي. نزيدو نجيبو الساحرة المعلمة يا اختي. نزيدو نجيبو القارص اختي نطرطقوها كيف كيف اليوم. Plan de travail. اختي انا نحبوها مشوطه. كثري viande hachée، كثري البطاطا. نحبها bombée. دوك نشوفوا عابله دربت عليها راح ندير لكم وحده. كي تشوفوها حمراء معمره بالهريسه. ما قاليش البنات ادعوا لي، قالت فازو دعي لي. معليش ادعوا لها، معليش قالت ما قالتش فازو، ما قالتش البنات ادعوا لي، بصح انا اللي قلت البنات ادعوا لها. وانتي علاه يا اختي كوني محضر خير، والله غير حرام عليك. كيفاش المراة تقول ادعوا لي مسكينه بدريه صالحه، تقولي لهم باللي ما قالتش ادعوا لي البنات، قالت فازو. معليش بصح فازو قالت للحنونات تاعها ادعوا لها ان شاء الله يا ربي، كيما راح يقول لهم يدعوا لك بالهداية اليوم انتيا. كندير بوراك اختي بريك ما درتيش بيضة هنا سيدات خصوصا ما ديالك لازم نحطها. صبري تخدم هي service rapide يا اختي، صبري نحب نتقل. صبري صبري نلعبوا بالبوراك، ماشي بوراك، والبوراك ماشي غادي ندير عابر، لازم ما تخبوسيش ما تمصيش. déjà دارتها فلوسه فلوسه، البوراك يجي مع الاخر. انا نخلط كلش مع برا. لا ما تاكليش بريك. اي معليش نديرو لك مع الاخر حنونتي ولا بلا بيض. ايه مع الاخر ندير لك البوراك عمري. اصبري نزيد وحده بريك. اصبري انا نديرها، راكي درتي déjà. هاي دارت انا البيضة نديرها قبل ما نطيب. ها الصبري الصبري يا عابرة، ما رضتش عليا اختي، ما فهمتش علاش. وبرا الصمه هاي déjà حطيتها، ها بصح دارتها minuscule. Minuscule يا اختي، دارت لها البيضة ما دارتلهاش الهريسه، تاكل ما تاكليهاش انتيا. نعيطوا العرامي، نعيطوا الرامي ياكلها. اختي هذه في خاطرك يا اختي. شوفوا هذه كيما ديروهاش بالهريسه، هذه cadeau من عند عابر. هذه البريكه تاع عابر، قالت لكم بلي هاي لك البريك تاعها كيفاش عامل. هاوليك هاي ها، هذه البريكه من عند عابر. ها جات محمحمة تعجبوني. ها اختي يا اختي، شوفوا الهريسه فيها يا اختي مهرسه bien comme il faut. هذوك نطرطقوها كيف كيف برا الصمه اللي تقول لي فازو فازو ترقي ورانا صايمين، ورا الصمه غير ندخل فيكم direct. حق الله العظيم اللي تغلط ما راحش نكثر الشريطه، بصح اللي تغلط وتجي تحل فم هادوك. هاوليك دوك الشريبه ندير لكم غير فتيته هكذا اختي، ندير لكم غير هكذا فتيته، بصح ندوق معاكم كنعرف نموت اليوم. هاك هاك ندير نفرغ لكم الشريبه هنا اختي، حد ما خير من حد. هاوليك ديري بويا ليك هكذا تاكليها، بصح ما تاكليش دوك نكون فطرو direct. هانتوما غندير لهم في النميمة. هذه محمرة اختي parce que الهريسه. اختي اختي راهي باردة. يانا ويانا انا سطرها ربي كي ما تقراش بنتي العربية. يا ما كوني دارت لي ديوان. هاكي حيره انت، وقسما بالله غير معلمه في البيضة في البريك حنونتي، ما تزعقيش بزاف حنونه. هاكي مسكينه قاعدة شدعت لي حناكك وتخممي. عشان كي شدت لي حناكك وتخممي حنونتي صبري. سناي نطرطقوا البريكه، نطرطقوا البريك كيف كيف، ومن بعد نعاودو نولي لكم الحكاية تاعكم. كيكي خلا داري وجاي يغني كيكي. خلا داري ويغني كيكي do you love me. نندب حنا كي شنو هادي كيكي؟ وين جبت كيكي رامي؟ شكون هادي كيكي؟ بريك. والله قلت بس حبيتها البريك درت بيها. كيكي قتلتوني بدعيلي دعيلي، قلبتوها لي direct دعاوي. الماكلة تاع وليدي الصغير هذاك النص تيبانه. يما على الشريبه يا دلالي واللي شهيتها شهيتها في الجنة. Bon الماكلة تاع تيمو dégage. عيد الكرامة والفداية عيد. إني اللي بلد يخش حال شابة الشربة أختي، بسم الله ما شاء الله يا أختي. يا اختي بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. اخ كيفاش يدحدح فيها. ياما على شريبتي، ياما ياما على شريبتي. لا كاين وحده دير شوربة كيما انا، مستحيل مستحيل يا اختي. شريبتي لا لا بزاف اللحمة يا ديكاش. يا يما على شريبه فازو، خو على شريبه فازو. يا ميمتي العزيزة، يا ميمتي، هذا وين فهمت عليكم والله، غير هذا وين عذرتكم، هذا وين عذرتكم يا اختي. اخ عليا، هذا وين فهمت علاش حانطتكم يا اختي، هذا وين فهمت. هاي تضحك عليا اختي، هذا وين فهمت علاش قانطتكم، هذا وين فهمت السؤال علاش، هذا وين فهمت يا اختي. اخ خص الحمود يا اختي، هذا وين فهمت علاش قانطتهم يا اختي، هذا وين فهمت. برا الصماء سنابي سناب شات. او لا لا زرقاء زرقاء يا خو، واش راح يصرى اليوم؟ وإذا علوني يانا قدك قد الدراع قد اللسان اختي، لازم تكوني قد الدراع قد اللسان اختي. يا وعيد الكرامة والفدايا عيد، يا أحلى عيدنا، يا فرفشة أحلامنا. غير بعد أنت من هذوك صرا فيك تزرزيق. لا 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 يا حي عليا خويا بمرتو، حي عليا خويا بمرتو حرام. شوفي كامل نديرو شربة هايلة غير هني روحك. مش بيكي اللي انت تتعوجي يا اختي، هذا live وانا نجيري فيه يا اختي. اللي يحبوني يموتوا بالفرحه يا اخي. علاش داقت لكم اختي؟ خو علاش la jalousie هكذا؟ كي بنتي انا راني نقصر، انا قسما بالله غير راني نقصر. سناب شات سناب ال brillant، سنة ال brillant يبان يا اختي. سناب شات تصويره في الفارس، سكارة في العديان. سناب شات سكارة في العديانه. انا زدت درت اسمه ال produit تاع اليدين باش ما تزيدوش تتوسوسوا، antibactérien. خي نتوما هكذا تقول لك يدك شعرها ومن بعد. سناب شات هاد السناب شات ربي يعطيكم ما تمنى، تضربونا تصويره بالواعر اختي. سنا زيد سنا سنا سناو وراهو الورد عابر، والله الحمود ياعو راح يجيب الطفل يا اختي وما جابليش. سنا ندير لكم الورد باش ربي ينور، ربي ينور لكم طريقكم اختي. سنا نزيد نضرب لكم بال drapeau الواعر اختي. صبري خليه ماركي عاقل. استنى برا الصما غير نجيب الشلاضه بعيد الشر يا ربي. خلي امكانيات المهارات كاع راهم هنا. حمود ما نديرلكش publicité اليوم باطل، لا حمود، حمود ما كاش publicité باطل اليوم حمود، معليش المرة الجاية. اجروا سناب شات. سناب شات يا اختي باش يصوروا ويقصحوا. سناب شات، انستغرام، فيسبوك كاع صوروا. Oui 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 top de top. مساء النور، مساء الخير. لا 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 يا عمري، سناب شاتكم مزيرين. هيا خلاص سناب شات انا نستناو من بعد. اختي روحوا لنا، اختي روحوا لنا. سنا نضربها وسنابيها هنا بالواعر. طابليه اختي ما نحيهاش، اختي ما نحيش طابليه باش نبان بلي محتوى في الكوزينة، والله ما نسيتها. اختي مغرب بعتو سنابي، سنابينا تاعي واعرين، اسمع مليح اختي، سناباتش تاعي واعر اختي. هاي بعثت لي رومي، رومي رورو. شوفي سناب شات في الواعر اختي، ها في الواعر اختي، اختي ها سناب شات في الواعر عمري. خبطها هنا يا اختي، زيدي عاقبنا مارك الستوت ولا داها كاع بالعلامات. يا عمري merci beaucoup ماغي. يا اختي انتي وحده من العرايس، انتي وحده ياك صابرينا ناقي، انتي وحده من العرايس صاب. انتي خلوهم بعد نقرعج، ماشي دوكا براس ما ماني مقرعجه دوك، خليهم بعد نشوف. هاي راح نطردقو. يلا صابرينا باينة تتشهى، صابرينا النهار كاع وهي تتشهى، على بالي دوك طوح direct ديرهم. صام سناب شات راهم يخدموا sans pitié اختي، شبراس ما سمعوا مليحة. نطفي ال four على جالكم. يا حبسوا سناب شات، حبسوا حبسوا سناب، حبسوا سناب شات، حبسوا حبسوا سنابي، حبسوا سناب، حبسوا حبسوا بالعقل، حبسوا حبسوا حنوناتي، حبسوا قريبنا. اجري يا فيضان، احضر يا تاريخ، احضر يا تاني، كتجري يا جريان، ترفدي المغرف وتضربي بابا، تضربي المغرف وتضربي بابا. كا غير درت طبسي بيض يا اختي، درت الاصفر في الاصفر. شوفي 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 يا اختي البيض، يا اختي بالمغرف، يا اختي البيض بالمغرف اختي، يا اختي البيض بالمغرف اختي، البيض تضربيه بالمغرف اختي، البيض تضربيه بالمغرف اختي. قالت لك ما طيبش، سمعي مليح يا اختي اللي قالت لك البيض ما يطيبش، سمعي مليح. خ خ خ خ اضرب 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 اضرب. يا اختي نقطعوا البيتزا دوك تاع تيمو، دوك نطيب بريك تاعي بعقلي. هاك اختي با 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 تعشقوني à fond je sais. ربي يحفظكم سناب شات، ربي يعطيكم ما تمناو ان شاء الله. في خاطركم سناب شات. في خاطركم سنابي. اختي في خاطركم. هاي الشريبه يا بابا، هاي لك متقله يا اختي، يا ما شاء الله. وها والبريك يا بابا، البريك يا ماما، والفليفل والبريك والفليفل يا اختي، يا اختي حد ما خير من حد يا اختي. Ça se joue, hein, ça roule, hein. اختي هكذا، ومن بعد انا باش نقول لكم باي باي، ندوقها معاكم تشوفوا الشريبه. الشربه تلقاوها في القناة تاعي les amis يا البنات العزاز. شوفوا الشريبه، شوفوا الشريبه كيفاش متقله، الله الله. يا اختي شحال راني متوحشتها، اللحيمه فيها كيفاش طابت، الله الله. يا اختي والبريك الله غالب عابر ما تحبش البيض. شوفوا البريك يا اختي كيفاش جا محرحر، شوف يا اختي، يا اختي ها اختي، يا اختي. شوفي اختي، شوفي كيفاش جا لداخل يا اختي، شوفي شوفي مفرمج bien comme il faut. خلاص ما قدرتش. اوه شاد بنا الراجل اليوم يهبل، خلاص اليوم يدي طراكه كاع. نحب الشربه يا اختي. اليوم نديرو عادية. ها يا اختي، ها مسكينه قالت لك الاخرى، مسكينه قالت لك الاخرى دوك يجوا. شوفي اختي، شوفي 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 البيض كيفاش يجي الاخرى، حاشا نعمه ربي تهضري هكذا. شوفي كي تقعد لك هكذا، شوفي يشد روحو direct البيض. شوفي هذيك تاع كي ترتقيه برك، ومن بعد البيض تخليه منا ومن بعد تنخلعي كيفاش يشد روحو. شوفي اختي، ها شوفوا التفرميج. تحكي لي اللحم كيفاش طابت فيه الشوربة. اوخ عليا، انا لازم نولي ندير العراس، هبطت زين نولي ندير العراس. اختي شحال بنين. بصحتك فازو كيما تقولي حد ما خير من حد. دوك ندير يا اختي حد ما خير من حد. 20,000 viande hachée وانتي درتي هاد العجب براس ما غير 20,000 viande hachée اختي. ها يا خا متعي متعي روحك يا اختي ومتعي عيلتك. ها نكملوا البريك تاعنا. اختي عطيتكم كلمة. انا في سبيل ال live ندير كلش، ناكل بالوقفه، ندير كلش في سبيل الحنونات تاعي. انا حبيباتي ما نديرش عليهم كاع بروتوكول، نعرف نمرض بالمصران على جال الماكلة بالوقفه معليش. نكمل ال live الاخر. ها اختي والله ما خليته في قلبي. الحمد لله يا ربي. دوكا كاس حمود كي يجي. ها واش رايكم البنات؟ واش رايكم الكبيده؟ دوكا ديك ندير لكم فيديو، نحط لكم تصويره وقتلونا بالكبس. كبس مليح باش نعرف بلي عجبكم البريك. اختي كلش جا عليا الشرح وحق بيت ربي برا. و merci beaucoup البنات، راكو تعطوا l'énergie الواحد ب les lives هكذا، الواحد تعطوا له l'énergie. ورا الصمه غير راني مريضه في حاله، ودوكا ال week-end دعوا لي ان شاء الله نكون نشد طاقتي، دوك نضرب vitamine C ونزيد نصبر من نهار الاثنين rendez-vous تاعي ان شاء الله عند الطبيب. ولا ما كاش لا دقت بيا الحالة لا في affaire تاع les urgences هكذا. Alors تهلاو في روحكم ويتهلا فينا ربي. نتلاقاو من بعد يا العميرات يا الكبيتات. لازم نكمل الراجل والجاي، نكمل البريك. À tout à l'heure.